تحية الحياة للجميع. يعني طرحت سؤال ولم يجب عليه أحد كالعادة. نحن نحكم الآن بأن هذا الفعل فعل الغزو فعل مجرم، مع أن الذي دار عبر التاريخ يعني في تم اقتلاع شعوب من مكانها واستبدالها بشعوب أخرى. هذا الأمر تم وكان في زمانه مستحسنا، لم يكن فعل مستهجن، فعلوه أغلب كل الدول الصناعية على أقل تقدير. في الأمريكيتين تم اقتلاع شعوب. الآن بمعيار هذا العصر هي جريمة، بمعيار عصر حقوق الإنسان، أما في زمنها لم تكن جريمة، لم يكن فعلا. على الأقل إذا كان مستهجن لم يكن مستهجنا بإطار عالمي، كان مستهجنا فقط ضمن المجتمعات المغلوب على أمرها. أما تغزو ويغزى فهذا هو كان المعتاد، حال المنطقة وحال الحضارات وحال المجتمعات. تأتي حضارة وتطرد حضارة أخرى. وولد ديورانت يقول على سبيل المثال: التاريخ عبارة عن غازي يطيح بغازي. الآن السؤال: إذا كان هذا الفعل هو مدان نحكم عليه بالإدانة من هذاك الوقت، لماذا من 150 سنة كان فعل شرعي وقانوني وأخلاقي في كل الكون؟ أنا أقول من 150 سنة كان يباع الإنسان وبصق قانوني، وإذا هرب العبد من القانون كان في الولايات المتحدة الأمريكية وقانون إجبار العبد على العودة. وحينما ألغي الرق على سبيل المثال لم يلغى لأسباب أخلاقية كما يدعي البعض أو كما يظن البعض، بكل بساطة لأنه تم اختراع الآلة ولم يعد هناك بحاجة إلى يعني أيجاد عاملة للمصنع وللمعمل أصبحت الآلة هي التي يعني تحرك المحرك البخاري والذي يدور بالسفن. لما؟ سؤال للجميع. من الأشياء التي لا يتحدث عنها أحد على سبيل المثال بنديكت أندرسون في كتابه الجماعات المتخيلة يقر أنه الأوكرانيون في البلاط الأوكراني في القرن الثامن عشر لم يكونوا يتحدثون اللغة الروسية، كانوا يتكلمون مثلا باللغة الألمانية. قيصر روسيا في القرن الثمنتاشر 18 لم يكونوا يتحدثون في البلاط الروسي في بوابة قيصر. أسرة رومانوف كانوا يتكلمون باللغة الفرنسية. فيما بعد حينما شعر الشباب الطيب بأن يعني هناك يجب أن يكون لهم رابطة ما بينهم وبين الناس، رحموا الولايات القومية وأصبحت الملكيات ملكيات، بدأت ملكيات دستورية. طبعا من صنعت فكرة القومية هم البرجوازية. والبرجوازية هؤلاء الذين لم يكونوا من طبقة النبلاء ودرسوا كان يريدوا أن يخرجوا، لم يكن لهم بحسب قوانين النبالة أي حظ في المجتمع، يخاطرون بحياتهم. الطبقة البرجوازية سواء هي في أوروبا هم الذين كانوا يصعدون إلى البحر ويذهبون لاكتشاف قارات يعني موارد جديدة. على سبيل المثال كريستوف كولومبوس اشترط على ملكة إسبانيا يعني أن تسمه بملك البحار كوسم للنبالة. هؤلاء المخترعون أيضا ممكن أن يقال عنهم الطبقة المتعلمة، طبقة التجار، صغار الكسبة، وإضافة إلى الحرفيين. هؤلاء لمن لا يعلم هم الذين فيما بعد اتحدوا مع نابليون بونابرت وأسسوا فيما بعد مهدوا للثورة الفرنسية. كانت أوروبا تخشى من تيار الثورة الفرنسية، لذلك اضطرت إلى أن تنشئ مفهوم قومية تجد خصوصيتها ولكي يكون نوع من الاتحاد ما بينها وبين الشعب. المشكلة أخ أحمد، قديما ما كانت ترتكز الأبحاث التاريخية على مرجعيات واستنادات علمية ثابتة،
كانت مبنية على مؤرخين ونسابين ما كانوا متقنين لغة الشعوب الأخرى، وكانوا يكتبوها على حسب ثقافتهم. بس مع ظهور العلم الحديث من الاعتماد على مرجعيات علمية بدراسة التاريخ مثل الأركولوجيا، الأنثروبيولوجيا، الأركولوجيا، هدول الشغلات عملت فاصل وقفزة علمية للوصول للحقيقة. سلافورسكا كذا سبق وبينت مواطن الضعف في عملية الاحتجاج بالتاريخ بكل بساطة أنها عملية غير بريئة. في كثير من الأحيان يراد منها إثبات حق ولا في حق، وهم يعني يعني يستحيل منطقا ويستحيل. الآن هذا لا يعني فقط دعاوى أن هناك اتصالات ما بين حضارة ميتانية وحضارة يعني مصرية. هو يشمل كل التاريخ، كل تاريخ هو مجال للنقد، فيه المفبرك وفيه الصحيح. أنا لا أنكر، لكن يعني آلية التأكيد والوصول إلى ما هو صحيح منه نادر جدا. يعني حتى لو أننا وجدنا عملة وكانت هذه العملة حددنا بالكربون المشع وهو برهان العلم التجريبي، يعني دليل العمر الافتراضي قد يكون ما بين 50 سنة إلى 100 سنة، يعني على التعيين يعني غير محدد بحدود 50 إلى 60 سنة. لربما من طبعها أو من فك هذه العملة يكون واحد حشاش صدق نفسه أو ادعى أنه إمبراطور في حقبة زمنية معينة وصك عملات وقال هذه العملات لي. يعني هل أنت تملك سردية تأكيدية تؤكد أنه باستثناء وجود العملة، هل لدينا شيء تاني آخر نستطيع من خلاله نتأكد عن أي سردية تاريخية موجودة ضمن هذه العملة؟ أكيد لا. يبقى هناك حدث، يبقى هناك أي نعم. أما الوصول لدرجة اليقين العلمي القطعي مما يأخذ صفة العلم لا بدليل، هناك مسلمات الآن يتم نقضها، فما بالك بآراء. يعني آراء على أن هناك محادثات وأن هناك لغة مكتشفة. مسلمات في العلم الآن يتم دحضها. يعني فرضية الكل أكبر من الجزء صمدت في التاريخ الإنساني. فرضية أن الكل أكبر من الجزء مرة ثانية ثبتت في التاريخ الإنساني 3000 سنة لأتى فيزياء الكم ونسفها على سبيل المثال. الثالث المرفوع، الشيء إما أن يكون الباب إما يكون مفتوح أو مغلق، أدى فيزياء الكم ونسفها في قطة شرودنجر. هذه مسلمات تم نسفها، فما بالك بروايات قيل عن قيل عن قيل، ترجم عن ترجم عن ترجم. يعني على سبيل المثال الدعاوى الأتراك بأنهم ينتسبون إلى الحسيين لإثبات وجود فيزياء لهم في المنطقة قبل حضور سردية 500 سنة من الأتراك، هم التتار الذين حضروا يستميتون لإثبات تاريخ، مع أن يعني الأتراك حاضرون أيام الدولة العباسية في الدولة السلجوقية على سبيل المثال. وفي خلاف العباسية كثير من الخلفاء كان يعني يستجلب ترك، هم يريدون أن يثبتوا وجودهم يعني بالمنطقة. يدعون بأصل مشترك بينهم وبين الدولة الحسية، وكلمة هاتاي على سبيل المثال هي تاريخ مفبرك يراد منه إثبات هذا الأصل التاريخي. التاريخ مجال للتزوير، لا يمكن فيه أن يتم إثباته فقط بدعوى أن فلان قال أن هذه المدينة كذا وهذه المدينة أصلها كذا، المدينة أصلها كذا. كلام في كلام في كلام، الكل ما شاء الله يخالف الكل، والكل يدعي أنه الحق من طرفه والباقي لا شيء. هذا هو السؤال يخطر على البال، واسمحوا لي أن يعني آخذ دور محامي الشيطان. طب لما يبقى اسمنا على أننا نحن ميتانيين وانتهى الأمر؟ ما دام هناك مراسلات وكنا فقط اكتفينا بأن اسمنا ميتانيين ولسنا كرد وانتهى الوضع. صلى الله وبارك. يعني قانا بپیشه في خلقی الور الفيدني ما يبقى تو شهرستانيوك ما هي وام ميتانين فرضنا. الكلام حينما أنا أسوقه الغاية منه أنني أثبت أن العلم مبدأ صارم لا يمكن لنا اللف والدوران عليه. العلم لا يقبل يعني هناك مسلمات أنا قلت ينسفها، فما بالك بادعاءات. يعني كلام المزاعم. هناك ما كان يثبت الأصل الحسي لنا. هناك من بالجروب نفسه، هنا الجروب ما بين أصدقاء
كان نسبة الأصل السومري، وبعضهم قال نحن والآشوريين أولاد يعني دم واحد وعرق واحد، وكل ما شاء الله يأتي لك بنسب، ويأتي لك بتاريخ، ويأتي لك ويفبرك يعني بالمحصل. نظرت إمام هند القاطع وقد ألف كتاب كامل على الجزيرة، يعني أنا من نزلتها، مع العلم أنه حينما كان يناظر أحد من يدعون أنهم أكاديميون منا، كان ينزل المناظرة ويتمسخر عليه بجروبه. عليه لماذا لم يفعل ذلك؟ بكل بساطة لأن يعرف من أين يأتي، يريد أن يحتج عليه بكتابات بآليات الاحتجاج المفبرك. هذا الموضوع يمكن أن يؤلف فيه كتاب كامل. كل شعوب المنطقة فيها من التاريخ، لا يوجد في تاريخ 100% صافي، فيها شيء من التفبرك، لسنا باستثناء. المشكلة يا أخ أحمد، التاريخ اللي نحن عم ندرسه بيبدأ من العصر الهيلينستي. ما قبل العصر الهيلينستي لا يذكر التاريخ. ليه ما بيذكر؟ لأنه بعد التمدد السامي أو السلطة السامية، العرق اللي بتميز بالأنا الأعلى، هن اللي وثقوا التاريخ، مو الشعوب هي اللي وثقت التاريخ نفسها. قبل العصر الهيلينستي ما كان في شيء اسمه العرق السامي بالمنطقة نهائيا، وقت اللي تكونت وعملت تحالفاتها مع شعوب في بادية الشام، فصار في قوة منافسة للإمبراطورية السومرية والإمبراطورية الجبتية القديمة. هالقوة هي كانت متحالفة، أو أنها بنيت بيد شعوب آسيوبية، موريتانيا، جيبوتي، أفريقيا. هالشعوب هي هجرت لمناطق بادية الشام واستقرت في اليمن وهاجمت بلاد الشام. قديما كانت تعرف بلاد الشام بموطن العرق الآري. يعني نحن إذا اعتمدنا على العرق الآري والعرق السامي، العرق الآري ما بيعيب إذا كان الكرد قديما عبارة عن أقوام، ولكن هاي الأقوام كانت تعتبر من النسل الملكي. يعني العرق الآري معروف أنه هو نسل ملكي، وكانوا هن أول من أسسوا الحضارات، وأول قانون دولة كتبت في مملكة أورنمو أو مملكة أور، قبل نشوء شيء اسمه عبرانيين أو آشوريين أو شعوب بلهجات سامية بلغات سامية. عموما مو أنا ولا زكريا اللي قلنا عن الميتانيين وعن الجوتيين وعن الحوريين وعن الكاشيين إنه الكرد، لا، يا ريت لو نحن بنعتمد على مصادر حيادية اللي هي المصادر الأغريقية، كانت حيادية قديما. أي مثقف بيعرف إنه المصادر الأغريقية والروسية هي مصادر مؤرخين حياديين كتبوا عن بلاد ما بين النهرين، وعرفوا القبائل هي والأقوام على أنه النواة الشعب الكردي، مو نحن اللي عرفناهم. وحتى نحن وقت بنعتمد على التوراة من إصحاح السفر والعهد القديم، سواء بالإنجيل أو التوراة أو الجبتانة، بنلاقي فيها ذكر مديان وذكر ميديا وليديا وهجرة موسى وحروبه مع الميديين، وكيف يأمر الرب أشعياء بقتل أهل مديان. وبيذكر بالتوراة على أنه أهل مديان بعد 200 سنة من القضاء عليهم أعادوا قوتهم بعد ما أرسلوهم إلى الجبال، فلذلك تم وصفهم بأنه أكردوهم إلى الجبال، وبعدين رجعوا تناسلوا وهبطوا من الجبال وصاروا الشعوب. يعني هذا الشيء مذكور بالتوراة، ولكن الحقبة هي بتحكي عن العصر الفارسي وفك الأسر السبي اليهودي في بابل. والشغله الثانيه الاساسيه انه ما في شيء اسمه الامبراطوريه الكلدانيه ولا الدوله البابليه، هذول مسميات عبرانيه يهوديه واشوريه. ما في شعوب بتسمي حالها بدوله متبلبله الالسنه. يعني كتاب تاريخ اشور وبابل بيوثق انه بابل كانت اسمها كيش، وعلميا تقسم بابل الى 3 مراحل: كيش الاولى، كيش الثانيه، كيش الثالثه. اما كلدان فمعنى اسم كلدان باللغه العبرانيه او اليهوديه اي شعوب تؤمن بعلم الفلك او السحر. وما في امبراطوريه بتسمي حالها بالامبراطوريه السحره. يعني هدول مسميات خارجيه سميت فيها الشعوب المنطقه.
أما في الشغلة الأهم هي الإمبراطورية الأكادية. الإمبراطورية الأكادية هو الشخص بنى إمبراطورية، جمع أو وحد الممالك القديمة، أو لاغاش، إيريدو، سوبارتو، وصارت إمبراطورية. أما كلغة وككتابة تعتبر اللغة الأكادية لغة منقرضة، والدكتور عيد مرعي بلسان أكادو بيقول ما في لغة اسمه اللغة الأكادية، في اللغة السومرية، والأكاديين يتحدثوا وكتبوا بالكتاب المسمارية واللغة السومرية. فبالتالي بيعتبر أنه الإمبراطورية الأكادية هي من سلالات كيش، يعني سرجون الأكادي تصدر للحكم على السلالات الكاشية. وهذا المعلومات هي مذكورة بكل كتب التاريخ. السلالات الكاشية 89 سلالة كاشية حكموا سومر، اللي أسسوا مملكة أمجير بعد مملكة عيلام قبل 15,000 سنة. فهي المعلومات يا عزيزي لا تستحي من نفسك انها تنسبها لك انها حضارة كردية وامبراطوريات كردية. اعتز بنفسك اخ احمد وقول هي الحضارة حضارة كردية، لا تستحي. يعني أبسط مفاهيم العقل، واحد يفتخر بالشيء هو يسواه. أما التاريخ فخلي اللي عايش في التاريخ يفتخر فيه. أنا بالنسبة لي أفتخر في نفسي، كفاني نفسي يعني. أنا أحكي لك على شغلة حلوة على ذكر نسل الملوك. زاكري ستيشن درس الحضارة السومرية 30 سنة 40 سنة، وطلع معه قصة كتير حلوة. يعني كان هناك كوكب اسمه كوكب نيبيرو، وهذا الكوكب النيبيرو الغلاف الجوي اللي عندهم كان فيه مشكلة، فتصليحه بده معدن الذهب. وصلوا على الأرض، وكانت الأرض ذاك الوقت كلهم حيوانات. فنتيجة الاصطفاء الطبيعي هن تحوير الدي ان ايه تبعنا راحوا يعني غيروا، باعتبار هناك تطابق حتى بالدي ان ايه بيننا وبين القرود يصل إلى درجة 98%. بالدي ان ايه الثاني راحوا غيروه وأسسوا بشر، يعني هن النتاج التحوير الجيني اللي صار من القرود، اللي يعتمدوا عليهم على أنهم حيوانات أو أنهم عبيد لاستخراج الذهب، معدن الذهب. وعم يثبت هذا الكلام أيضا بحفريات وبرسومات وفضائيين شوف حكايات حلوة، كل واحد ما شاء الله يرويها بالطريقة التي يعني تليق فيه والطريقة التي تعجبه، وكله حكي بحكي. باعتبار حكيت عن الحضارة الكردية والإمبراطورية الكردية، أنا سبق وقلت للدكتور خزعل الماجدي اللي صار على راسنا فيه، على فكرة لا يفقه شيء في العلم، هذا من عندي. كان بيقول ليس للعرب وليس للكرد ولا يمكن، فقط شعوب المنطقة فارس يعتبر أن لا حضارة لها. الحضارة هي يعتبرها منجز دولة إمبراطوري وإلى آخره. انزل الفيديو ورد عليه على مهلك. بالتوفيق يا رب. طبعا راح تقول من خزعل الماجدي لا يفهم شيء وكذاب ونحن عنا، وخلي يحكي اللي يحكي، غير هيك طبعا ما كرد على خزعل الماجدي وغيره. أنا لدي جواب تاني، أنا أعرف طريقة تانية للإجابة لكن لا نبح بها. يعني أكثر من هذا الجواب ما كنت متوقعه، وطبعا هي ثبت لي. طبعا هو ينفي الحضارة فقط عنا، ينفي الحضارة حتى عن العرب. يقول قبل الإسلام لم يكن لهذه الشعوب أبدا شيء اسمه حضارة. يعني حتى لا نقول أنه هو ينفي الحضارة حتى عن العروبة. عن العرب يقول لا يمكن، لم يكن هناك للعرب حضارة قبل الإمبراطورية الإسلامية. هلا حديثك بالصيغة هيك فردية بنبرة انه انا شو عملت، او بالعصر الحالي شو عملت. هون انت عم تحاول توثق او تساهم بما فعلته السياسات الحكومات الاستعمارية من التتريك ومن التعريب ومن التفريس. يعني انت عم تتماشى مع هالسياسة هاي، وعم تغض النظر عن تاريخ سبقت هالشعوب. يعني الفرس تاريخهم 3500 سنة، العثمانيين تاريخهم 800 900 سنة، العرب تاريخهم ببلاد الشام 900 سنة 1000 سنة خلينا نقول. ما قبل ذلك كانت تسمى ببلاد الشام، ولم تسمى ببلاد العرب، ولا تسمى ببلاد الآراميين.
واسم السريان طلعت بالعصر المسيحي، يعني السريان واللغة السريانية والكتابة الآرامية كانت في اليمن، ولم تكن في بلاد ما بين النهرين. كانت بلاد ما بين النهرين ميزوبوتاميا، سوريا، العراق، تركيا، الإيران، كانت كتابتها السومرية. بينما اليمن والأردن وباديات الشام كانت كتاباتهم أبجدية آرامية. ويعرف انه موطن الشعوب الساميين هي في هن عباره، يعني تعريف الساميين هن شعوب بدويه، قبائل الرعى، لم يكن لهم حضاره. اما العرق الآري والسومريين فهن اصحاب حضاره، ويعرف ببلادهم انه هي سوريا، العراق، تركيا، ايران. يعني اكثر من هيك والله اخ احمد لازم تفتح عينك للامانه، نصيحه اخويه. لا، ظهر فكرة وصل غلط يا كازت. أنا أقول أن الكل يستخدم التاريخ المفبرك، والكل ما شاء الله تاريخه، وكل دعواه أنه هو الذي عمر الكرة الأرضية، وأنه العرق الناجي والطائفة الناجية، وأن الله هو الذي حباه وغيره من الشعوب لا شيء. ما شاء الله الكل ينتشر، يعني من أبسط شعب في الأسكيمو، في أدغال أفريقيا، وفي وين كله هيك. كله أعطيني شعب واحد لا يعتبر أن المعتقد هو الأصح وأن عرقه هو الأول في الكون، بدك إياه بعطيك. هو في اسئله بتنطرح اخ احمد، اختصر لك الموضوع. شو هي الأقوام اللي موجودة في الشرق الأوسط قديما ما قبل التاريخ؟ هن الآريين، أو ما يعرف بالشعوب المنعزلة، لا آريين ولا ساميين. وموطنهم الأصلي هن كانوا يسكنون جبال زاغروس. المرحلة التالية بيجي عندنا شعوب بادية الشام. من هن بادية الشام؟ الآراميين، العرب، الشعوب السامية. المرحلة الثالثة بيجي عنا الحضارة الجبتية، أو مصر، أو حضارة كوش، سودان يعني، اللي بنوا الحضارة المصرية، والأهرامات في مصر، والأهرامات في السودان. هاي الحضارة يعني لما صار في اندماج بين السومريين بين المصريين، ساهمت بهجرة شعوب من اثيوبيا الى بلاد ما بين النهرين. هالشعوب هي منهم العبرانيين، ومنهم الاحباش، ومنهم حمير، والقبائل اليمنية. طبعا بغض النظر عن القبائل العربية اللي نشأت حديثا في شبه الجزيرة العربية. حديثا بقصد يعني قبل 2500 3000 سنة. بس كشعوب يعني ما كان في فرس، ما كان في عثمانيين، ما كان في بيزنطة، ما كان في روم، ما كان في إغريق. بالمنطقة ما كانت موجودة، هي حضارتين: الحضارة السومرية والحضارة المصرية أو الجبتية القديمة. أنت من الناس اللي بتعتمد على الحضارة الإغريقية فقط لا غير. أنا بصراحة موقفي واضح، لكن حضرتك لا تريد لك أن نصل إلى نتيجة. الحديث في التاريخ ليس بحديث بريء، هو يعني مصالح سياسية يستجر وراءه، وجعلهم ميدان لتصفية الحسابات السياسية، يعني أمر محزن مقرف. لا أقبله من الطرف الآخر حتى أقبله الآن، حتى لا أوصى بزوجية المعايير. يتم استجرار التاريخ لأسباب غير بريئة. يعني يكفي في العصر الحديث الآن إذا جاء أقول لك دعاوى تلمودية بأن فلسطين هي أرض اليهود وأرض الميعاد وتشريد شعب، وترى له حق الآن لربما تعتنق كما ريبر هابون صديقي يعتبر أن فلسطين هي أرض الميعاد مثلا. فضل الرباعي يقول أن اليمن هي فلسطين على فكرة ها. يعني هناك كاتب بالتاريخ يدعي أن التاريخ علمي، يقول أن في جغرافيا فلسطين كلها الآن الحالية موجودة في اليمن. لو علم لا يصل إلى هذه الدرجة من التفاهة. كل واحد يخلق لي إله وأسطورة ورب على كيفه. وفي القرن الخامس والأسرة السادسة النبطية والأسرة السابعة الآشورية وآشور بني بال وآشور. أنا لا أقول هذه الشخوص غير موجودة، لربما هي موجودة على سطح الواقع. أنا أقول حتمية فهم مآلات الأمور وكيف حدثت وكيف أصبحت من المستحيل جدا، لأنه لا ننفي عليه. أنا أنفي للحد الآن، أنفي عليه صفة العلم. كله كلام في كلام، فشت خلق. وعلى فكرة كل هذه الحضارات التي الآن تفضل فيها لم نكتشفها نحن، أتوا الغربيين وهم فتشوا وقالوا هذه كانت حضارات موجودة ونحن أخذناها عنهم، كما أخذنا كل منجز الفكر البشري أخذناه من الغرب. لم نخترع شيء، ولم نأخذ منهم المنتج الصناعي على تفاهات الأفكار التي في رأسنا. أخذنا فقط الماركسية والوجودية والفلسفات والكلام الفارغ الذي لا يأتي لا يبني دول. هذا الذي أخذنا. لم يعني صناعة لم نأخذ صناعة.
بقينا على تخلفنا وأنماط. أنت أخذنا فقط رواجات الفكر، الأفكار الفاشلة التي لا تطعم خبز.